ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وسعادة. هنعمل صينية الجلاش القمر ديت مع بعض بطريقة سهلة وبسيطة ومن غير وقت ولا مجهود. صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. ديت مش صينية جلاش عادية، لأ، ديت صينية بغاشة. بغاشة يا حبايبي، بغاشة. وتقدروا تحطي الحشوة اللي انت حباها، وبرضو تقدري تزيني بالطريقة اللي انت تفضليها. كل واحدة مننا لها التاتش بتاعها ولها الطريقة بتاعتها في تجميل الحلويات. صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. وتعالوا نشوف الخطوات بتاعتنا. بدأنا بإيه؟ الأول هنجهز بقى الشربات أو السيرب بتاعنا، وهحط كوباية من السكر على كوباية إلا ربع من المية على عصرة نقطتين من الليمون، لأن المقدار مش كامل. المقدار الكامل اللي أنا متعودة عليه كوبايتين من السكر على كوباية ونص مية على عصرة نص ليمون، لكن ده نص مقدار علشان أنا عندي شوية كده من الشربات. هضيفهم الاتنين مع بعض وهيدونا احلى ان شاء الله سيرب باذن الله. طبعا هنا بقى هنجيب الصينية بتاعتنا، والصينية ديت مقاس 30. هي لفة الجلاش يا دوبك على قد الصينية مقاس 30، اللي هي تاني صينية من طقم الصواني بتاع خبيز ايه، القرص والحلويات. وطبعا معانا بقى لفة الجلاش بتاعتنا، وهناخد ورقة ورقة ونضمها كده بالعرض ونضمها برضو بالطول لحد ما تدينا شكل الوردة القمر اللي انتوا شايفينها دي. نكشكشها كده بايدينا ونرصها وردات جنب بعضها في الصينية، وما نسيبش فيها اي فراغات. وطبعا الصينية نكونوا مغطيينها، وبرضو لفة الجلاش اللي احنا بناخده منها نكونوا برضو مغطيينها، لان الجلاش بمجرد انه يتعرض للهواء بينشف على طول. واديتنا بقى احلى صينية من الجلاش. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. وانا معايا بقى زبدة مسيحاها، هنزقي بقى كده الصينية بتاعتنا او وردات الجلاش بتاعتنا من الزبدة، بحيث بقى تورق معانا كده وتتشرب من الزبدة، وطبعا تكون كده مقرمشة وتدينا قرمشة جميلة، وتدينا برضو لون ذهبي كده في الفرن حلو. ان شاء الله طريقة تعجبك وهتنور رضاكي. وان عجبتك بطريقتي اتمنى ان انت تدعي لي دعوة من قلبك بتفرحني وبتسعد قلبي. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. كنت مسخنة الفرن بقى، هدخل الصينية على الرف الاوسط علشان الارضية ما تشعفهاش وتحمرها بسرعة من غير ما تستوي. لا، على الرف الاوسط على درجة حرارة عالية في الفرن. شوفي الحرارة بتاعتك واصلة لكم درجة مئوية. انا عندي الفرن واصل لحد 250، انا شغلت على 200. تعالوا بقى نجهز بقى الحشوة بتاعتنا. الحشوة بتاعتنا كوبايتين من اللبن على معلقتين كبار من الكاستر على ورقة فانيليا. تقدري تعملي بدل الكاستر مهلبية، تقدري تحشي مكسرات سوداني مع جوز الهند مع الزبيب. نسقي بقى كده الصينية بتاعتنا وندخلها برضو الفرن، تاخد بقى اللون الذهبي القمر اللي انتوا شفتوه في اول الفيديو. نسقي نسقي كده وردة وردة من الجلاش. وطبعا شوفوا بقى اللون والجمال والحلاوة، حاجة كده بسم الله ما شاء الله، حاجة كده تحفة وحاجة كده روعة. بصراحة الجو كان عندنا في اليوم دوت، عندنا شتاء بقى برق ورعد، وكنا محتاجين ناكل حاجة حلوة. طبعا السقعة والشتاء بيحب الحاجة اللي بتبقى مسكرة. صينية كيكة، صينية جلاش، اي حاجة موجودة معاكي هتسد وهتبقى زي الفل من ايديك يا ست الكل. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. تعالوا بقى كده نجمل الصينية بتاعتنا او نزينها. الاول بقى هنسقيها من السيرب، وسيرب الجلاش طبعا بيكون تقيل وبيكون بارد زي ما انتوا شايفين كده. هنسقي كده شوية وبعدين نرش كده شوية من المكسرات، وبعد كده برضو نسقي برضو شوية من العسل علشان المكسرات تثبت معانا في وردات الجلاش. ايه رأيكم بقى في الجمال والحلاوة ديت؟ مش بقولتلكوا ان هي صينية بغاشة؟ بجد الطعم روعة، والريحة قلب الدنيا وقلب المكان. بجد صينية بغاشة او صينية جلاش حاجة كده تحفة.
نسقي بقى كده شوية من السيرب عشان المكسرات بتاعتنا تثبت. انا رشيت رشة كده من الفستق. بصراحة تقدري تجملي بأي حاجة عندك. انا بحب الفستق كده مع الايه، مع الجلاش. وبحب برضو حشوة الكاستر مع الجلاش، بتبقى تحفة وروعة. طعمها بيبقى خطير حشوة الكاستر. ربنا يحسن ما بين ايديا وايديكم وتاكلوها في الهنا ان شاء الله. واتمنى ان انتوا تجربوا الوصفة وتسيبولي دعوة حلوة من قلبكم بتفرحني وبتسعد قلبي. هنطلع قطعة كده من الجلاش ونشوف التسوية بتاعتها. التسوية بتاعتها 10 على 10. كريسبي من بره ومقرمشة وطرية بقى من جوه بحشوة الكاستر. حاجة كده تحفة وحاجة كده روعة. أتمنى تكونوا استفدتوا مني ولو بمعلومة. واشوفكم على خير في فيديو جديد. وانتظروني في فيديو إن شاء الله قريب. ولكم مني ألف تحية وألف سلام. قناتي شمس